ذريح المحاربي اجى الى الامام الصادق صلوات الله وسلامه عليه، قال له يا ابن رسول الله، عندما اذكر الى اولادي الى ابناء عمي الى ارحامي فضل زيارة جدك الحسين يهزؤون بي. تعال روحوا لزيارة الحسين، يهزؤون بي. قال يا ذريح دع الناس يذهبوا حيث شاءوا وكن معنا، ما عليك بهم، خلي يهزؤون. انت اذا تعتقد انك على الحق فلا تبالي باستهزاء المستهزئين. ثم من الذي يستهزئ؟ من الغربيون يستهزئون؟ ابدا. الغربيون عندهم قضية عيسى المسيح وشوف شو يسوون بيها، في حين احنا نعتقد ان المسيح ما قتل. القرآن الكريم يقول وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. هم يعتقدون انه قتل. ليل نهارهم يذكرون مصابه. وشوفوا بعض الافلام شنو تبين عن المسيح وماذا يصنعون وماذا يبذلون من دماء، بل الصليب على صدور رجالهم ونسائهم ليل نهار. هذا شنو معناته؟ معناته لا نذكر مصاب، لا نترك مصاب المسيح ولا ننسى مصاب المسيح. ليش يهزؤون؟ هم عندهم نفس هذا الشيء. نعم، بعض ضعاف النفوس هو يحس بضعف وانهزامية في داخله فيحاول ان يعبر عن رأيه عن لسان الاخرين. لا، ما يحتاج. اذا تقول استهزاء ان بعض المذاهب الاسلامية غير اتباع آل البيت يستهزئون بينا، هذول بعض المذاهب مو يستهزئون بشعيرة التطبير، بكل شعائرك يستهزئون. هذه احنا نصلي على التربة، قايمين قاعدين ذول يعبدون الحجر. احنا الان مجتمعين هنا على قضية الامام الحسين صلوات الله وسلامه عليه، وعندنا اللطم وعندنا هذا الزنجيل الصنقل وما ادري غيره وغيره وغيره، بكل هاي يستهزئون. هل يعني ذلك ان نرفع اليد عن كل هذه نزولا عند رغبتهم؟ اصلا بكاء على الحسين هم يستهزئون به ويرونه شركا، بعضهم طبعا يرونه شركا وخروج عن الدين. في ماذا ترضيهم؟